السلام عليكم يا شباب، صباحكم ومساكم الله بالخير. معكم سموه من قناة دبلن ساموراي، ورجعنا لكم مقطع جديد. قبل لا أبدأ بغيت أعتذر لكم على الفترة الطويلة اللي قضيت فيها بسبب الاختبارات وهذا السوالف. I'm so sorry man, so sorry. بس راجع بقوة ذي المرة إن شاء الله، وحاب أنزل مقطعين. بحاول أنزل مقطعين في الأسبوع أو أكثر إن شاء الله إذا قدرت. وبس sorry. مقطع اليوم عبارة عن إيبكس. قربت طور الجديد اللي هو سنايبر شوتجن، وعجبني الجيم فحبيت أوريكم إياه. يعني شوي كذا تعريق ما تعريق، كان فيه بوب شيء زين. ومقطع الثاني عبارة عن جيم عادي، لعبت جيم عادي كذاك ما مشكلة، يعني فري حركات ما حركات شوية كذاك. وإن شاء الله يعجبكم الجيم. لا تنسوا لايك سبسكرايب وخليكم مع المقطع. سيو. نبدأ الجيم الأول. نبدأ الجيم الأول 10. اكيد طبعا ريف، انا من غير ريف برو. حنغير. لا اول كنت براجع اول الايام تطورنا لا شويه صرنا نختار ريف. اوكي بانجلور. اوه ماي جاد دام برو، ذكر معقين. اوكي اوكي اوكي. Where IMC like that's one hive mind. It's not. اخيل ايه وابوي شيت. انا سكر وابوي ما امزح. لا اوه شيت سوري والله سوري. رن انتوا مالكم قصة لوتو بيه؟ ما بس كنت لوتو حشا شباب. لا كيف ستوري دوك هو اللعب مالهم. Heads up, new kill leader. I understand now. They use these charge towers to power the island experiments. For our experiments. ايوه في واحد خلط اوه شيت. لا بتر قاعد تمييز. مو يا اخي مو ذا الايم، والله ايم بيض. جيب سلاح محترم. لا حول الله كل شيء بعرف. ايه سوري عصب لحظه. على واحد دمك شباب، واحد دمك. شيت مين طلع ذا؟ حلوة الحركة صدقني، حلوة الحركة. يطحن هذا من يجي. اول شت. اوه ماي جاد دام. هذا سلاح، جيب سلاح محترم. ولا صديق كانك وربي كانك. لا تموت. لحظة وان نوك. لحظة صبر وين ثاني؟ اوكي. 1 second, we got this. New kill leader, watch your 6. وين هذاك؟ وينه؟ هو قاعد. شوف لقطة. هذا سنة اللاعب. ايم برو شيت مو ايم. ما خليك انا صاحي. ما مشكلة. لا ايم عادي. Contact with target. لا من يطلع. رن روح باقي حالك صديق، باقي حالك. شكرا خلاص. Hostile spotted. شوف الام. بيض. بعد بيض يا اخي. تدريب يا اخي.
هربوا. حرامات يا خليل ذاك. موت لعنك. ران شيما. هذا كان الكيل ليدر والله. ابوي تعبان هذا الكيل ليدر. هذا 5 وين بعده؟ بري. لا برو رنا برو. كأني بعد وين؟ صح هذا وامه. بس هو بخار معي. اوكي. رن عقب رن. تاخذ سكواد ذاك هروب بعدين خلاص. تعرف ستوري ذي ما مزاح. لحظة كأنك سبور شيء هي لك. وربي طيحهم هذيل. وباش طيحهم با ما يمزح هذا حبيب. نحس والله حظه مسكين هذا حظه بايع. تعال قومي تعال. ما اقول لك تعال نجيك. نقف هينك. ما يلوفوا مناوب ذيلا. انا ذا قومك ما حد. لحظة كيف سوينا خلينا نشيله. ولا بلاد هاوند. سوري مان. تعال عليك. شيت. بلاد هاوند ما مزح. كيف؟ سكر كلب سوالي حركة جاي من فوق. هذا اوه. قبلنا بلاد هاوند ما يمزح. عفريت. شوف سوالي. يدخلنا. لا انا شيل. ولا عارف شوف كيف. شوف هذاك الليدر ذا كان منوب كيف. شفتم نشوف خلينا ندور شوي. نتكلم دقيقة سكواد ثاني. في حد سنايبر وين؟ قاعد دايم في سنايبر وين هذا؟ شت رن. أنا أقول لك. أطلع منه هنا. كيف شفت أصلا ما أعرف بس كذا خلق. أوه. لا مو هذا. ايه بيضك ما شيل. انا كل ليدر وانا جانتل. خلص رصاص فيهم. ايزي ما يحتاج تفهم. كيف الراحات جيم فوز الراحات. شوف 7 كيلات. قاعدين ريلاكس وضع ريلاكس شباب ريلاكس. هذا جيم ثاني عاد. هذا الجيم الطور اللي نقرب بالطور هذا هم السنايبرات. يب طور سنايبرات شotgun سنايبر shotgun يقولوا عنه. نشوف يلا كيف. نريف خليه على صوتنا نشوف وقتين. لا تعرف لا السنايبر shotgun شوية باله حركات يمين يسار له. هذا اختار الريبة. اوكي شكله معرف. 1900 كل نايس. سنايبر هو طب سنايبر. شق عني هذا ما اعرف كيف معصب. برو سوري. شوف الغدر هذا. وات في واحد ثاني صبر. في واحد ثاني خلوا حالي. لا بلد ايم 150. ايه مولي حرقون. هاي ساكت بس. في واحد ثاني بعد. ما بقى حد شيء شباب. لا God damn يعني
بيض، تعرف يعني بيض ايام كيف بيض؟ والله هذا شيء بداية الدنيا ذا يا اخي. وين؟ طيح واحد. مو سلاح عادي يا شباب، يوم بيض صبر صبر. ما انا حتى هو ما اوه شيت سوري والله سوري ما صار. هاي استراتيجية سمت تخيل المكان كذا والفكرة وهي ما يشوفوا. هذا ما مو دخل اصبر. اوه ماي جاد دام برو. خلاص خلاص ما في معيد. Not sure. I think there's a sniper in the area. شوف حاله. اكو واحد. I saw someone. دام شباب. هذا سنايبر. لحظة فين في سن ما تحرر ما تحرر وين؟ لو بعد محتاجه. ما تفهم كذاك ما كذاك ما كذاك من بعيد شباب. هذا شو حررك لا؟ اوكي. تعال نسوي. خلينا هيل بس. ما في حركة. الحركات من كذاك ما ينفع. ايوه طالع هنا كذاك ستريت على طول. اوه شيت ولا سوري. شيت شو شباب سوري روح والله سوري اخر مرة. خليها هيل دي صبر. ايه تفكير يقول لك. يلا عاش هجوم يا رب. ادخل داخل القمر. اوه ماي جاد لا شيل كنت بتخطني يدي. ايه ممكن اليوم عيد. لا انا اصبر. هيا يا شباب هيا لحظة ما حد اوه شيت لا كمان جايز حركات شباب ريفايف شباب بليز. الشيل وراي حد ماري فنش هذا ماري. حبايب شباب حبايب وربي رن. طب باقيكم بعد اصبر هي باقيكم صبر شوي. في حد سمعت صوت حد شباب في حد. اوكي 30 39 13 ريلاكس خلاص نعم نوار وين هذا كويس. لا عنده بقى واحد لا وين اوه ما ادري من Need to recharge my shields. They're not getting back up from that. لا تطلع برا. طلع راسك. طلع راس الرجال. طلع. خلاص. حالكم كده خلاص. دمرت واجد. اوه شيت ولا سوري ما صار ولا سوري شوف الحركة دام هذا حركة شيل ما يمزحوا لي دنا. لا هي شباب هي صبر ريلاكس باقيكم تصبروا ما يهرب برو. شيل واحد 55. اوكي رن خلاص بسرعة بقى سكوادين. يلا سكوادين شباب. بابا ما يصير تركبنا. كيف تركبنا انتو؟ ايوه كيف صديق كيف كذا
واحد قدام. اوكي قنص قص قنص والله. هذا ما كريسماس، ما مصلحة تنسى. انتظرنا وين بعده؟ في واحد صبر، في واحد. ايوه شباب وبر كملوا الغديك. بلا ورانا سكن كيس. اشك حلنا. Oh my god, damn bro. You see that? God damn brothers. هذا كليب brother، هذا كليب يبالله. اوه لا بخ واحد. جانك brother. ايه داون. في واحد ثاني. اوكي سيلفر فايب. اعطيه قوم لا. يلا بالجاب هذا بالجاب. جي brothers. جي وربي جي. You are the Apex champions. ما انتو برو. شيل لعنوب واحد. ما يريد اوكي 5 كيلات 7 معرقين طلعنا. من وصلنا لنهاية الحلقة. ان شاء الله يعجبكم مقطع جيمين خفيفين لا بأس بهم. لا تنسوا اللايك سبسكرايب. مثل ما وعدتكم ان شاء الله بحاول انزل مقطعين في الاسبوع، وان شاء الله بستمر على هذا المنوال. ويا see you. Everything changes.